اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أفضل صلاتك عدد معلوماتك وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أفضل صلاتك عدد معلوماتك وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أفضل صلاتك عدد معلوماتك وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أفضل صلاتك عدد معلوماتك وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أفضل صلاتك عدد معلوماتك وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أفضل صلاتك عدد معلوماتك وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أفضل صلاتك عدد معلوماتك وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أفضل صلاتك عدد معلوماتك وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أفضل صلاتك عدد معلوماتك وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أفضل صلاتك عدد معلوماتك وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي إنك
أنت التواب الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي إنك أنت التواب الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا مقلب القلوب قلب على دينك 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 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم حاسبني حسابا يسيرا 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 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك الجنة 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 اللهم
إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أجرني من النار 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 بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.